هذا رسول ابو الكاهي. اليوم انا اجيت دا اشتري من عند الكاهي الاصلي. زين، ها انا بفنلندا احلم اجي اشتري هنايا. زين، هذول الورده. الله، قمر خليلي طبعا. خل اصور لكم. كاهي وقيمر رسول. شكرا. هذا الكاهي الاصلي، كاهي رسول، هذا مشهور. وهذا القيمر ما شاء الله. هذا القيمر والكاهي العراقي الاصلي، هذا غير مقلد، نسخة الاصلية. هذا الصداع مال رسول، هذا الاصلي. الله، عاشت ايدك ما شاء الله، ربي يحفظكم. وهاي اني ببغداد، كاهي رسول. هذا الكاهي الطيب. سووا لي ترند على قناتي، اشتركوا. اسم قناتي دكتورة ثناء الشمري على اليوتيوب. دكتورة ثناء الشمري على اليوتيوب. اشتركوا حتى. ايش قد تخلي لي؟ ما اعرف. لا هواي قمر مو زين. نص ربع بنص ربع، احنا اثنين. نص ربع مال اثنين. اي بس هذا؟ لا مال واحد، واحد واحد، لان كل واحد وحده احنا. في قلبي.